محمد حسين بن سبع، 26 سنة. C'est Boumaza Ibtissam, j'ai 20 ans, je suis étudiante à l'Institut national supérieur de musique. مطرب في طابع الأندلسي والحوزي. الآن راني في جمعية الجنادية لمدينة بوفاريك. J'aime la musique, j'aime chanter. J'ai commencé dans la musique depuis mon enfance car mon père est un artiste et puis voilà. يا شمس دخيلك بالله يا الماعة، خبريني وعلاش لقاك ما يدوم، كل يوم عليا شو الصباح طلع، في لقاك نفاجي الحزان والهموم. زعما تعرفوا الغنية؟ Oui, نعرفها parce que نحب سمير تومي. Oui, نعرف la chanson هذه، déjà كنت غنيتها déjà مع لاميا ماديني في la salle ابن زيدون وين جمعني ديو معها. سمعتها عند سمير تومي وسمعتها à peine mais je connais pas vraiment les paroles. تعرفوا قواعد اللعبة؟ Non. عندكم 45 ثانية برك تغنوا فيها الغنية بطريقتكم الخاصة. D'accord. يا الشمس دخيلك بالله يا اللماعة، خبريني وعلاش لقاك ما يدوم، كل يوم عليا عشا والصباح طلاعة، في لقاك نفاجي الحزان والهموم، كي الذهب خيوطك على الكوان سطاعة، مزوقة كل الكائنات بالرسوم، مزوقة كل الكائنات بالرسوم، الغواني وبدور الزين ليك ركاعة، كي تطلي تدرك القمر والنجوم، كي تطلي تدرك القمر. عجبتني la version تاع محمد، ça se voit que c'est son style, il a l'habitude de chanter هاد les chansons, donc j'ai vraiment aimé. يا شمس دخيلك بالله يا اللماعة، خبريني وعلاش لقاك ما يدوم، كل يوم عليا باش نصبح طلاعة، في لقاك نفاجي الحزان والهموم، كي ذهب خيوطك على الكوان سطاعة، مزوقة كل الكائنات بالرسوم، مزوقة كل الكائنات بالرسوم، الغواني وبدور الزين ليك ركاعة، كي تطلي تدرك القمر والنجوم، كي تطلي تدرك القمر والنجوم. يعطيها الصحة، باين ماشي style تاعها، malgré هادشي دارت يعني des efforts باش تغني هاد style. إذا عجبتكم la version تاعي قولوا لي في les commentaires، إذا ما عجبتكمش قولوا لي وعلاش. أنا تاني ماذا بيا نسمع رايكم في la chanson، يعني كيفاش غنيتها la version ديالي، راني نستنى الجواب تاعكم في les commentaires.